اسم الله يحمي الكبير والصغير يا اخويا منك كده. الحمد لله. ايه يا اخويا، شلت ايدك من الاكل ليه؟ شبعت يا زاهي. انت لحقت تاكل حاجه يا سي عبد الرازق افندي؟ كل حته البتنجانه دي بحته التخديعه دي. الحمد لله. يا اخويا انت بتشتغل وبتذاكر وتشقي. الحمد لله. تستاهل الحمد يا اخويا. خليكوا انتوا يا عيال كلوا. هجيب لابوكوا يغسل ايديه وحاجه اكمل اكل. كلي يا احلامي، اقطع الرغيف وكلي. ماني باكل اهو يا عم. ما تحفش من اخواتك يا سلامي، غمس بالعيش غمس. وانا بحف برضو ياما. بتحف. يظهر صدق عاطفة الشاعر حبا للطبيعة ورغبة في التمتع بجمالها، يدل على ذلك قوله: بالراحه يا سعيد، وطي صوتك لابوك يصحى. مش بذاكر يما، بذاكر في سرك. مذاكرة الحاجات دي ما تنفعش غير كده. طيب بس بالراحه برضه. خدي سمعيلي ياما. هات قول. تعالى يا صديقي وأنت يا صديقة، نمشي على الطريق معا إلى الحديقة. ما أجمل الحديقة، الطير والأشجار والنسمة الرقيقة والورد والأزهار والماء في مالك الحديقة. يا ولا بتضحك على ما ايه؟ أجمل الحديقة. على الواد سلامة، قال انت اللي بتسمعي له. الله، وفيها إيه يا ابني؟ ايوه فيها ايه يا اخويا؟ هو انت بتعرفي تقري وتكتبي عشان تسمعي له؟ فالح قوي يا اخويا، اديني فاتحه الكتاب وهو بيقول ان غلط هيتلجلج وهعرف فيها ايه دي. لا ياما ما فيهاش. الله، انتوا بتتمقلسوا عليا يا عيال ولا بتتمقلسوا؟ لا ياما ما بنتمقلش. ابوكوا صحي، خليكوا في مذاكرتكم انتوا. صح النوم يا سي عبد الرازق افندي. الشاي.